السلام عليكم الاخوة الكرام. حاليا اكاخ كزغا انتم سمن اكاخ restaurant حميد بستاني. هذا ونسشن مين غاص خويا حميد مؤخرا هذا ال restaurant روحا انا غادي خير اظن سوا مين دا غاص غادي خير الماكلة كيف كاين. خايد سيورا شوية خير ماركي سرماني اذا الزعيم. رجع كرمه. زيد زيد شارغوا زيد شوفوا وين غيري ويا مقرانه تبارك الله. روح ماني تاع سكيلو ياي وي تاع سكيلو نفس سكيلو اي خاش الميزانية يبرا وي سبق على حساب السوق وعلى حساب كل ورد شحال على حساب السوق كان الميزانية غير شوية. نعم باش نمشي نعدل لي خريسين كمريس ما دامش شارغوني عادي يجو سارمونيتي اي لا الجواجي وكسار. نعم هذا الشراطه اي نعم ولا هذيك ساندويتش يلماني سرماني لا وضبط وقاشي سرماني ولا خص هذيك بوقان ديالنا. الطبيسه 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 اللي ملي ديرها خلط. يسمى كلشي زيد نراد جديد ياي. تبارك الله شي سيد عندك تبارك الله. شحال غيوزن لو ولكن هذا وزن لا هذا شحال دايز؟ تقريبا 2 كيلو دايز. تبارك الله. باش عاوتاني وقامت البارو. شتي ولا عوزني تبارك الله. توزني وزني. شو دايز؟ شحال؟ دايز كيلو 100 دايز. الا تعدى غير دايز المرة عاوتاني. ربما هي كلشي تو انت يوميا كني وياك. يوميا تو دايز المرة. تا جينا مجوامين دايز جا. ودايز سلمان. واش كان كار شوي؟ دايز شاغو. تبارك الله. زيد المغني. أي مرة يسلم تبارك الله تبارك الله. طاجين يسلم عاود ثانية هنا في الحقسة. تبارك الله تبارك الله. خير زيد شوا والطاجين ويسو. مزيان. الطاجين ويسو مزيان. طاجين يسلم. تبارك الله. لا جو. وني سلمان ياك. سلمان هو. يسلمك. يا سيدي تشهي ماني. تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله. روح بين غادي نمي الاخوان سادي كان الاخ. زيان صحاب يا الناس زون الشين يا الناس زون صحاب الخارج صحاب واحد من صحاب العرب الداخلية. نعم. كلشي السماح في واحد كلشي موجود اغا. كلشي كان سي نعم. تبارك الله. شنو غاية سماح بقى عم يزيد دعم تبارك الله. زيد عاود شوي. عيشتو مين ديالي يلا سير خرجوا ويشمو. ايه زيد. زيد. كاين حتى النتير ياك. عاوز سيور. الكفتة الكفتة تكزاس بينشيتو تكزاس ستين ثاني واه. شو قامت نحاول دوما ديشان الجن السنحار يدي ماشي هذا الطريق. هي كنت.